هذا الشيف الصيني عبقري بحق لهذه الوصفة البسيطة واللذيذة. ابدأ بقلي 3 حبات بطاطس كبيرة مقطعة إلى شرائح. تأكد من أن الزيت ساخن واطبخها على نار متوسطة حتى يصبح لونها ذهبياً. بمجرد الانتهاء تبل بالملح والفلفل الأسود والبابريكا، ثم اخلط جيداً وضعها جانباً في وعاء كبير. بعد ذلك في مقلاة مع القليل من الزيت أو الزبدة اطبخ 700 جرام من اللحم على نار متوسطة. أضف فصين من الثوم وبصلة مفرومة وحرك حتى ينضج كل شيء جيداً، ثم أضف الملح والبابريكا ونصف حبة فلفل أخضر وأحمر مفروم. اخلط كل شيء جيداً واتركه يطهى قليلاً. اسكب 300 جرام من الصلصة وحرك حتى يمتزج كل شيء جيداً. الآن اسكب مزيج اللحم هذا فوق البطاطس المقلية مع جبن الموزاريلا المبشور، وأخبز في درجة حرارة 320 درجة فahrenheit و160 درجة مئوية لمدة 20 دقيقة حتى يذوب الجبن ويتحول إلى اللون الذهبي. والنتيجة هي طبق غني بنكهة رائحته وطعمه مذهل. علق على الوصفة وسأرسلها لك.